الله يعطيك العافية يابا، بكره بتفرج تخافي، قولي يا رب تعافي، وبكره بتفرج تخافي، قولي يا رب تعافي، وعم عمر لك بيت جديد علي سقفة قرنيت، جوزك ناطر وعواميد شاطر شلفة عكتافي، وبكره بتفرج تخافي، قول يا رب تعافي، وبكره بتفرج تخافي، قول يا رب تعافي، وعم عمر لك بيت جديد علي سقفة قرنيت، جوزك ناطر وعواميد شاطر شلفة عكتافي، وعمرنا بعقد المعقول عمود يلاقي العمود، عمرنا بعقد المعقول عمود يلاقي العمود، عمرنا بعقد المعقول عمود يلاقي العمود، عمرنا بعقد المعقول عمود يلاقي العمود، بك بالصيف بيعطي برود بعز الشتوى دافي، عم عمر لك بيت جديد حجار وجلدة عتافي، هوني رح اعمل تنور ازرع هيدا الجل زهور، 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 وعلى المدخل ورد ومندور ومرجي وبركي وزفزافي، عم عمر لك بيت جديد حجار وجلدة عتاب، عمرنا بعقد المعقول عمود يلاقي العمود، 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 مثل بالصيف بيعطي برود بعز الشتوى دافي، عم عمر لك بيت جديد حجار وجلدة عتاب، بكره بتفرج تخافي، قول يا رب تعافي، وبكره بتفرج تخافي، قول يا رب تعافي، وعم عمر لك بيت جديد علمني سقفة قرني، جوزك ناطر وعواميد.